ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ معلش المايك بايظ فماسكاه بايدي. المهم ان المستشار تركي آل الشيخ اعلن ان هو مش هيتعاون مع فنانين مصريين في موسم الرياض اعتبار من السيزون اللي جاي. والحقيقه انا مش شايفه بالنسبه لهيئه الترفيه ان ده قرار غريب قوي. يعني الطبيعي ان اي دوله بتبدا او بتتوسع في صناعه ما انها بتعتمد على اهل الكفاءه من العناصر الاجنبيه، بتاخد الدفعه اللي هي محتاجاها وبعد كده بتبتدي انها توطن الصناعه. يعني صحيح أنا شايفة أن ده قرار بدري عليه بتاع 10-15 سنة، بس تمام بالتوفيق. يعني مش ده اللي شغلني خالص. وبالنسبة لمصر يعني فالفن المصري قبل موسم الرياض ما كانش يخلي شغل. هو يبدو أن الناس بتفقد الذاكرة أو حاجة. يعني طول عمر الفن المصري سواء أفلام أو مسلسلات أو غنى هو نمرة واحد للشعبية الكبرى في العالم العربي، وبيتعرض وبيتشاف. احنا نقدر بالصف الثاني بل والثالث من الممثلين نعمل مسلسلات وأفلام، وكتير عندنا غزارة في الإنتاج. فده مش مبعث خطر بالنسبة لي إطلاقا. مبعث الخطر في حاجة تانية. الخطورة تكمن في إن جميع القنوات المصرية ما بتتشافش برا مصر أو بتتشاف بنسبة ضئيلة برا مصر. يعني هي قنوات فضائية وكل حاجة بس محلية، ما بتنطبقش عليها معايير القنوات الإقليمية اللي بتتشاف في الإقليم كله. يعني لو تأملنا هنلاحظ إن احنا ما عندناش ولا قناة عامة زي الMBC بيشوفها العرب كلهم، غير بقى قنواتها المتفرعة MBC2 MBC4 وغيرها. ما عندناش ولا قناة إخبارية زي العربية والجزيرة، أيا كان موقفك السياسي من أي منهما فهم بيتشافوا. ما عندناش ولا قناة رياضية بتذيع الدوريات الأوروبية على مستوى BN Sport. ما عندناش أي قناة دينية زي اقرأ والرسالة. يعني لو بصيت حضرتك لبرامج الفتاوى هتلاقي أن في مصر الأسئلة جاية من المحافظات المصرية. فاقرأ والرسالة الأسئلة جاية من البلاد العربية كلها ومن الجاليات العربية في الدول الأوروبية وفي أمريكا، مع ملاحظة أن القنوات الدينية دي مش محتاجة إبهار ولا صرف. يعني احنا حتى ما عندناش قنوات كرتون. لما بقول الكلام ده المعارفي يقولوا لي الله، هي القنوات بتاعتنا مش موجودة على الدش. ايوه، ما هي جيبوتي ليها قناة على الدش، هل حضرتك بتشوفها؟ فاتاحتها على الدش حاجة وان انت تبقى بتشوفها حاجة تانية خالص. وعليه انا ما يشغلنيش ان في دولة قررت انها هتعتمد على عناصرها المحلية، مع احترامي طبعا لهذه الدولة، بس احنا ما احناش دولة لسه مبتدئة في الصناعة فلسه عايزين نعمل اسم وسوق، فيا خبر السوق بيروح مننا. احنا اوريدي عملنا الاسم والسوق. انا اللي يفزعني ان كل الكلام العظيم اللي انا قلته ده عن النجومية ونمرة واحد ومش عارف ايه يفقد 50% على الاقل من فاعليته لمجرد ان احنا ما تمناش جميلنا وعملنا منصة قوية للعرض. لان قنوات التلفزيون دي هي النافذة اللي انت بتعرض عليها شغلك. يعني تخيل ان عندك اعظم بضاعة في الدنيا بس محلك في حتة مقطوعة، هتبيع ازاي؟ ما اعتقدش ان انا محتاجة اوضح بديهية اشكالية ان يبقى عندك وجهة نظر في اي موضوع والاعلام على حاله ده، لان ده هيبقى معناه ان انت بتكلم نفسك. ما اظنش محتاجة اتكلم في ده، بس هضرب مثل بسيط جدا. اليوم الوطني السعودي اللي تقريبا قرب كل سنة والسعودية طيبة، لو فتحت الدش يوميها جميع القنوات عامة وسياسية ودينية وبرامج الطبيخ كلها بتحتفل بيه، قارن ده بأي فعالية مصرية ومدى انتشارها. طبعا هتقولي قنوات كذا وكذا وكذا زاعت، ايوه ما احنا اتفقنا ان احنا اللي بنشوفها. مثلا موكب المومياوات دي حاجة يعني مش عظيمة، استثنائية مفيش زيها الحقيقة. يعني من أول بقى المواقع الأثرية اللي جدودنا كتر خيرهم سابوها لنا، والتنفيذ الحقيقة كان ممتاز. يعني تخيل كان هيفرق ازاي لو عندنا قناة زي الMBC. طيب هل ده انطباعاتنا الشخصية كمشاهدين فقط؟ لا، بالأرقام. نادي دبي للصحافة بينزل تقرير اسمه نظرة على الإعلام العربي، جزء منه معدلات المشاهدة. كان من فترة يعني النسخ القديمة منه بتنزل البلاد العربية المختلفة، إنما النسخة الحديثة اللي هي سنة 2022 اللي هي في الغالب أحدث حاجة ما نزلتش إلا السعودية والإمارات. زمان في النسخ القديمة كان بيقولك ان جميع القنوات المصرية ما بتتشافش باستثناء قناة الحياة بنسبة 9% في السعودية وبانوراما دراما. النسخة الحديثة بينت ان في السعودية والامارات الMBC بقنواتها هي المهيمنة ومفيش قنوات مصرية برضو. بالنسبة للمنصات حبيت اشوف كده واتشت عاملة ايه يعني، فلقيت ان للأسف في مصر والسعودية والامارات واتشت مش مذكورة اساسا كواحدة من اهم المنصات اللي بتتشاف في العالم العربي. هم ذكروا فقط نتفليكس وشاهد وستارز بلاي وOSN، رغم ان الحقيقه واتشت عامله شغل كويس قوي. بس انا ممكن اتفهم ده لان الانتاج كله عندنا اللي بيتذاع على واتشت محلي، انتاج مصري فقط،
ولان احنا عندنا حتى المصريين مش مضطرين يشتركوا بسبب الناس اللي بتسرق الكونتنت وتحطه على النت، ودي مشكله بتدمر الصناعه عندك. فيا ريت طلع عليهم زي طلعت بتوع التيك توك، لان هي حاجه بتهدد صناعه مهمه عندك. طيب ليه القنوات المصريه مش متشافه بره مصر؟ والله الاسباب هي الحلول، هي دليل اخر على الكلام اللي انا بقوله. طبعا مشكله الكفاءه وان المصريين نفسهم عندهم تحفظات عليها دي قتلت بحثا واتكلمنا فيها بالصدفه الفيديو اللي فات، ولكن في سبب تاني انا مش فاهماه خالص الحقيقه، مش عارفه ليه. يعني حضرتك لما تبص على القنوات الإقليمية اللي بكلمكم عليها زي الMBC وغيرها، هتلاحظ ان في المذيع المصري والمذيع الشامي والمذيع الخليجي، وان البرامج محطوطة بطريقة علشان ترضي جميع الأذواق في العالم العربي. انما لما تبص للقنوات المصرية المذيعين كلهم مصريين، 99% من الضيوف مصريين، والموضوعات نفسها تخص مصر بس. يعني لما تبص على الخريطة البرامجية كده تتأكد ان هما بيتارجتوا الجمهور المصري فقط، مفيش حد في باله اصلا ان هو يشوف الناس بره مصر ممكن تتفرج على ايه. يعني دي قناة مصممة ان هي تبقى قناة محلية مش اقليمية. انا اتكلمت في الموضوع ده كتير لان انا شايفة ان هو شديد الخطورة والاهمية، وحتى كتبت فيه ايام ما كنت بشتغل في الصحافة المطبوعة، لان المشكلة دي قائمة من التسعينات. فالظروف الحالية بتأكد ان يعني وجود قناة اقليمية مصرية ما عادش رفاهية، فاحنا محتاجين نقعد كده نستهدى بالله، نشوف العناصر اللي عندها خبرة واحترافية، نشوف العالم العربي اهتماماته ايه واستهدفه ازاي واتعاقد مع مين، ومحتاجين نعود الى ركب الحضارة، نشتغل باحترافية. يعني مفيش اي دولة غير مصر بتلاقي المذيع ماسك الحديدة لوحده ساعتين. البرامج الرياضيه مثلا انا بحب مدحت شلبي جدا لان هو دمه خفيف، ولان انا يعني الكوره ما تسواش عندي حاجه، ما بتابعش الدوري المصري اصلا يعني. انما الناس اللي بتهتم بقى نسيت الجو البدائي وقعدت المصاطب دي وبتتفرج بقى على استوديوهات فخمه، على ناس قاعده بتشتغل بشكل بروفيشنال. هتقولي مدحت شلبي في الMBC مصر، ما هي موجهه لمصر. فبدل ما اخش في خناقات هبله مع الناس اشوف اللي المفروض انا اعمله. احنا محتاجين قناه زي الMBC، ومش ناقصنا اي حاجه. مصر ولا ناقصها كفاءات ولا ناقصها مواهب ولا ناقصها فلوس، وعيب قوي ان مصر تبقى زيها زي جيبوتي. شكرا يا جماعه، اشوفكم المره الجايه ان شاء الله.